في المدرسة قابل قرش. ما يتهيأليش. عمرك قابلت قرش؟ لا ومش عايز أقابله. سلاحف البحر عمرها كام؟ سلاحف؟ معرفش. السهر الرملي جنة عارفه؟ بيقول إن السلاحف بيقول إنها بتعيش لحد مكمل 100 سنة وأكتر. أقول لك حاجة، لو قابلت سلحفة هسألها على طول بعد ما قابل القرش، ماشي؟ حاسب سنة ما تعديش. امسك زعنفتي، امسك زعنفتي. بابا مش هتعمل فضايح زي يوم جنينة الأسماك ولا إيه؟ ما هو القوقعة كان عايز يعضك. مش عارف مفروض نروح لمين. هاجيلكوا بعد المدرسة. بطلوا يا أولاد كفاية رجاء وقالي. يلا تعال نشوف هنا. انت فظيع. لو سمحتم يا ترى المدرس بتاعه هنا؟ حلو، أدينا خرجنا للدنيا. عارف مفاجأة مش كده؟ مرعي صح؟ مرهف زين نص شمس. مش انت سمك البهلوان؟ دمك خفيف صح؟ ما تقول لنا نكتة. يلا اكيد دمك خفيف صح؟ في الحقيقة ده خطأ شائع، سمك البهلوان مش ضروري ابدا يكون دمه خفيف. مطي يلا بقى. ايوة خليها فرفشة. حاضر افتكرت نكتة. كان في ودعة كانت بتتمشى في البحر، قصدي كانت عايمة مش ماشية، هي في الحقيقة كانت واقفة في نفس المكان. بعدها جالها خيار البحر وساعتها لا اتلخبط. كان في ودعة وفي خيار بحر ومحدش فيهم كان ماشي. انسى اللي انا قلته في الاول. حلو من على كتاب صوفيا يا فندم. تعالى كفايه كده قوي. انتوا رحتوا فين؟ رحتوا فين؟ بابا ممكن انا معاهم؟ ممكن اطمن عليك اكتر لو اتنططت على السفينج. السفينج امان. هو عرفتوا مالها؟ شكلها يضحك. اي عملت ايه؟ اتقدم ده اول يوم لي في المدرسة. هو اتولد بيها كده وسميناها زعنفة الحظ. بابا شفت الرجل دي؟ دي اصلا من اي رجل من رجليا، بس ما بتبانش خصوصا لو هزيتهم جامد كده. الرطوبة بتجيب لي حساسية. وانا عدوالي. هنقسم الاعماق اعماق اعماق، هنقسم الاعماق لمناطق كتير. استحسن تفضل معايا. السطحية والعلوية والشعاب المرجانية والباقي مجهول وعميق ميلزمناش. ها يا ترى تلاميذ فصلي راحوا فين؟ يلا يا ولاد اركبوا يا كشافة، هنشرح لكم بطريقة شعرية حياة الكائنات البحرية. بابا روح انت. اهلا مين المستجد؟ أنا نيمو. أهلاً نيمو، الكشافة الجداد لازم يجاوبوا على سؤال. أوكي. عايش في بيت نوعي شقائق نعماني. ما تقلقش نفسك، أهلاً بيك مع الكشافة. للعلم بالشيء، زعنفته قصيرة، لو تعب معايا هو عايم بديله استراحة 10 دقايق. بابا مفروض دلوقتي تروح. ما تقلقش هنفضل مع بعض على طول. يلا يا اولاد كله يبقى للعينين، وما تنسوش اللي عنده تعليقات جار خيشومية يخليها لنفسه. والكلام ليك يا جيمي. سلام يا نيمو. سلام يا بابا. سلام يا حبيبي.